السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة مغربي في فرنسا. اليوم عندنا واحد الفيديو جديد. عندنا واحد الفور الكتريك ما كيشعلش، وملي كدير البريز كيوقع له كوب سيركو، كيطفى الضوء، كيطفي ليا كاع الضوء. المهم حنا غادي نفتحوه وغادي نشوفوا العطل ديالو منين جاي. غادي نديرو دابا البريز وغادي تشوفوا كيفاش كيصوتي ليا الضوء. ها هو صوت لي الضوء. المهم غادي نحيدوه، نمشي نطلع المكنه طاحت. المهم غادي نفتحوه وغادي نشوفوا المشكل ديالو اشنو هو. ما كيخدمش، وزياده على داكشي كيدير كوب سيركوي، غير كديرو في الضوء كيصوتي ليه الضوء. غادي ندوروه، غادي نحلوه، وغادي نشوفوا العطل ديالو منين جاي. بسم الله على بركه الله. نحيدو هاد البراغي اللي كاينين هنايا. الله، هاد لي هادو تقريبا ما فيهمش شي حاجه كبيره باش شنو هو كيدير كوب سيركوي. ما عرفتش على شي عنده شي حاجه ماشي هي هذيك، ولا شي خيوط راهم متوشين. المهم حنا غادي نحلوه دابا وغادي نشوفوا شنو هو المشكل ديالو. المهم مشيت طلعت المكانه، كان الضوء السلطه، ونشوف المشكل ديالو، علاش كيصوتي الضوء، علاش كيطيح الضوء. المهم حنا حليناه. هذاك الشيء اللي قلت لكم ما فيش هو شي حاجه، فيه غير ثلاثه، في هذه ديال المكانه، فيه هذه ديال السخونيه اللي كطلع على تيمبيراتور سخونيه، وفيه سميتها المهم تيبان لي العطل من هنايا، من هاد الترموسط. هاد الترموسط هي اللي دايره هاد المشكل. ها هي تحرقت ولات متوشيه ولاو الخيوط ملاقيين، وهاي كدير الضوء، كدير. المهم نحيدوها ونشوفوها واش هي، لان هي كتبان لي. ها هي دابا دارت تخسرات، ولات متوشيه، ولاو متوشيين هنايا سميتو. هاي كدير الضوء
كتدير كوب سيركوي. ونتمناو يكون العطل غير من هادي، هو لان ما عندوش شي حاجه اخرى، ما عندوش شي حاجه اخرى، عنده غير هاد الثلاثه هادو. هاد الثلاثه غادي يسيو هادو واش خدامين، وإلا كانوا خدامين راه عندنا العطل غير من بسم الله. إلا كانوا خدامين عندنا العطل غير من هادي خدامة، هادي خدامة. نشوفو عاوتاني هاد الريزيستونس واش خدامين، خدامين فوق خدامين. نشوفو لتحت لي ريزيستونس واش خدامين. المهم خدامين. انا كنقول المشكل ديالها واقيلا كله غير من هاد الترموستا هي اللي فيها المشكل. ها هي مخسره وهي اللي كتدير كوب سيركوي. المهم غادي نشوفو الترموستات هما عندنا جداد ونبدلو ليه شي ترموستا. نشوف الترموستا هي هادي، هي هادي. المهم غادي نديرو ليها الترموستا هادي وغادي نجربوه نشوفو واش غادي يبقى يدير لنا داك السيركوي ولا لا. ها هي هادي نسيو بعدا هي الاولى باش نبداو ولا ماشي نبداو. نديرو ليه الترموستا نركبوها ونسيو. الا خدم ديك الساعه عاد نكملو العمل ديالنا. وهاد الخيوط ديما هاد الخيوط هما اللي كيديروا هاد المشاكل. هاد الخيوط هادو ديما خصهم يدخلوا مزيرين. حاولوا تزيرهم بالبانس، لان الا بقى فيهم الجو هما اللي كيديروا كوب سيركول كيحرقوا كلشي. المهم دابا غادي نسيو بعدا، يسيو بعدا هكا. وديك الساعه عاد غادي نشوفو، ديك الساعه عاد غادي نشوفو واش غادي يخدم ولا ما غاديش يخدم، واش هذا هو العطل ديالو ولا كاين شي عطل اخر. ونتمناو يكون هذا هو العطل ديالو. المهم نركبوها بلاصتها على الاقل بعدا تشد لينا شويه بعدا. اكثريه لي فور الكتريك اكثريه هما الديفوات ديالهم. الا ما كانش من الترموستا غادي يكون من ديال السخونيه، ما كانش من السخونيه غيكون هذا ديال المكنه. دابا نديرو البريز ديالنا ونشوفو واش غادي يصوتي ولا ما غاديش يصوتي. ركبنا دابا هكا غير باش نسيو بسم الله. المهم الضوء ما طفاش ولكن ما شعلش. نشوف علاش ما شعلش. بسي ها هو شعل. دابا هو غيبدا يسخن، خصو يبدا يسخن. خصو يبدا يسخن. نحاول هادي اذا كنظن انا كان عنده المشكل غير من هذيك الترموستا. هما تقريبا هادشي اللي كيكون عندهم هاد لي فور هادو. هو كيسخن. هو كيسخن مزيان. المهم العطل ديالو كان في هاد الترموستا هادي. هاد الترموستا هادي هي اللي هي مخسره ولا تعطي لاماس. داكشي علاش كانت تصوتي ليا الضوء. هاد لي فور هادو ما فيهمش مشكل كبير. الا كانوا مخسرين عندهم لومبان كيكون غير باين.
المهم ها هو كيسخن، ها هما بداو كيحماروا هاد لي ريزيستونس ديالو، بداو كيحماروا. اذا المشكل ديالنا كان غير في هذيك الترموستات، ها هو كيبانو كيحماروا، ما عرف واش كيبانو لكم ولا ما كيبانوش. انا كنشوفهم ها هما حمرين، ها هما حمرين، حتى منا ها هما حماروا. اذا المشكل ديالنا كان غير من الترموستات. المهم دابا غادي نطفيه باش غادي، ها هو حمار حمارو. المهم غادي نطفيه باش غادي نركبو باش ما يكونش سخون. خصنا نركبو، ها هو مزيان دابا خدام مخير. المهم غادي نسدو ونرد هاد الترموسطة مزيان لبلاصتها، نردها مزيان لبلاصتها. هذيك الترموسط الاخرى ما كانش عندها الفيس بالحق، بحال تقريبا. هذه عندها فيس، هذه كتشد بالفيس، الاخرى كانت عندها كتشد هكا ديريكت. المهم ها هي الترموسط ديالنا ركبناها. الترموسط ديالنا ركبناها. دابا غادي نرجعوه كما كان، غادي نسدوه. هو ركبناه بلاصتو. دابا بقاو لنا غنديرو ليه البراغي ديالو وصافي وحنا كملنا بسلامة. بسم الله. نديرو ليه الفيسات ديالو البراغي. عندو هاد الفيسات صغار كيخص تحضي معاهم كيطيحو.
نديرو العود ديالو هادو هادو اللي كيطاكيو على باش ما يتوشيش. ما تديوش عليا شويه، رانا اليوم مريض، ضربني البرد، ضاربني البرد، كاين البرد بزاف هنايا، وكنت داير السخونيه وخرجت للبرد وضربني البرد. هي في الصراحه عندي لاتولي في كنخدم عندي ولكن ملي كندير الفيديوهات كيجيو شويه ما كيجيوش ناصحين في لاتولي، داكشي علاش كنفضل نخدم هنايا. انا عندي لاتولي ديالي كبير، عندي فيه ماتريال وكلشي، شنو هو كيعجبني نخدم هنا لان هنا الفيديوهات كيجيو شويه واضحين. على درت شي 2 فيديوهات ولا 3 في لاتولي ما كيجيوش مزيان، ما كيبانوش، تيبانوا ما واضحينش. هذاك الشيء علاش فضلت ندير هنايا، واخا داكشي ماشي هو هذاك، المهم شي حاجه كنديرو. المهم حنا ركبنا الفران ديالنا وغادي نسيو عاوتاني، لان دابا ركبنا له كلشي ديالو. دابا غادي نسيوه نشوفوه واش الخدمه ديالنا هي هذيك ولا ماشي هي هذيك. المهم ها الفران ديالنا واجد، الفران ديالنا ها هو واجد. نديرو عاود البريز نشوفوه واش باقي كيصوتي الضوء ولا لا. ها البريز تاع الضوء درناه، ما بقاش يصوتي الضوء، والخدمه ها هو خدام، الخدمه ها هو خدام، كيسخن الفوق والتحت، كيسخن مزيان. المهم هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، ونتمنى يكون عجبكم، واخا ماشي فيديو كيما خصو يكون. اليوم قلت لكم شويه رانا مريض، المهم صبروا معنا وصافي. المهم ما تنساوش تدعمونا باش ديما يكون الجديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، الى فيديو اخر ان شاء الله.